السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. نتمنى الفيديو يلقاكم في افضل وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم والف مرحبا، فيديو جديد على القناة. كنتمنى لو كنتي اول مرة كتشوفني او لا صادفتي القناة ديالي، ما تنسانيش بالاشتراك وتفعل زر الجرس باش يوصل لك كل تعليق، باش يوصل لك كل اشعار عفوا في فيديو جديد حطيته. وما تنسونيش ب les likes ديالكم، كثروا لي من les likes وخليكم مع الفيديو احسن. هيدا لان انا كنعرف الحاجة ملي كتكون في العروض النهائية كيكون الثمن ديالها غالي، من بعد كينقصوا لها، ولكن زعما ال qualité ديالو ما سحبليش. عايز هيدا مزيون بزاف. شوفوا بنات الثوب ديالو سخون سخون بزاف وطويل طويل، تحت الركبة، كيجي طويل بزاف تحت الركبة. ها هو، ومن الداخل ما كيبانش، دابا الطاولة ديالو ما كتبانش مزيان، ومن الداخل كيجي هيدا مغلف، يعني الخدمة مزيونه و finition نقية بزاف. هذا ال taille ديالو ال XS، يعني اصغر taille. وطبعا عنده هذا الحزام هذا. شوفوا البنات الرواق، اول مرة صراحة نجيب شي حاجة هيدا ديال الدار، ما سبقليش لكم البنات. اول مرة غنجيب شي حاجة للدار، دائما كنجيب غير الحوايج، يعني اغلبية قليل في كنجيب شي تويشيات هيدا للدار. هذا رواق، ها هو الرواق كيجي فيه 2 مترو واقيلا على مترو، 2 مترو على.